إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. ما شاء الله. خالدين فيها لا يبغون عنها عولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد الله الله لنفد البحر قبل ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله. أحسنت جميل. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. ما شاء الله. كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها عولا. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. ما شاء الله. حياك الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله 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 أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. الله لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله. الله أكبر كبيرا.
ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد حياك الله. الله أكبر. ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله. قل ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله حياك الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فليعمل عملا صالحا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ما شاء الله ما شاء الله. कवाल वालों को नारे की बहुत आदत. माशाअल्लाह. يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن
माशाअल्लाह बहुत